انا فاش كنت دايرة بزطام في جيبي عمرو طاح. الناس اللي كيسولوني فين طاح تقريبا، كنت عارف انا فين طاح، كنت بلايص شاك بزاف حدا كارفور الدار، ولكن انا فوت فيا حتى انا شريت زعما داك الصويك الكحل صغير اللي كيدا وكدير فيه بزطام و chargeur وكذا، زعما زعما راسك بحال لاعب في السيتي، زعما هو اللي خليها. اما راه فاش كنت دايرة بزطام في جيبي عمرو طاح. الناس اللي كيسولوني فين طاح تقريبا، كنت عارف انا فين طاح، كنت كيقول لك ما عرفتيش فين طاح باش نعرف، ما عارفش. كاين شاك في جوج ديال البلايص، شاك بزاف حدا كارفور الدارت، وشاك عاوتاني في شارع فاس، شارع فاس كبير، ولكن ما عرفتش. شي اللي ولد الناس وقلبه بيض عمر ما يخيب. والله والله لقيت البزطام عرفتي في وسط الحوايج، والله الا تصورت لكم القرعة بالله. اكثر حاجة كتبقى في حيت عرفتي علاش؟ شوف شوف تبارك الله، اول واحد يضحك في la carte، والله لقات شوف، والله تبارك ابيض.